بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الكسل والهرم والماسم والمغرم ومن فتنة القبر وعذاب القبور ومن فتنة النار وعذاب النار ومن شر فتنة الغنى وأعوذ بك من فتنة الفقر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم اغسل عني خطاياي بماء الثلج والبرد ونق قلبي من الحتايا كما نقيت الثواب الأبيض من الدنس وبائد بيني وبين حتاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب.